الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ما زلنا مع ليكزامان بلون نيميرو 3 بالضبط في التمرين الثاني ديال لي نومبر كومبلكس. وضروري من الإشارة أن العمل ديالنا لإعداد الامتحانات يجب أن يكون عملا تراكميا مستمرا. تراكمي مفهوم ديال أننا داك أي حاجة بقينا شادينها ندونوها نخدموها نعاودو نخدموها المره الاولى الثانيه الثالثه باش ممكن نضبطوا العلاقات ولي زاسيوس باش كنخدموا. واستمراريه بطبيعه الحال لانه راه الا ما خدمناش واحد لابارتي من الرياضيات مثلا لواحد المده معينه راه كيتنسى واحد عدد القواعد. داكشي علاش العمل ديالنا من هنا ان شاء الله حتى الامتحانات يجب ان يكون عمل استمراري ونديروا له بلانينغ باش ممكن نضمنوا هذه الاستمراريه. اذا مع التمرين الثاني السؤال الاول قالوا لي ريزودر z au carré moins 6z plus 10 égale à 0 بطبيعة الحال في لونسومبل سي. إذا غنديرو لي كويفيسيون نحطوهم حدانا باش كتسهل علينا نحسبو دلتا. A هي 1 B هي moins 6 C هي 10. دونك دلتا هي B au carré moins 4 AC. B au carré معناه moins 6 au carré moins 4 fois 1 fois 10, alors delta هي 36 moins 40 égale à moins 4. هذا moins 4 هذا est strictement inférieur à 0. Alors غيكون عندنا deux solutions اللي هما des solutions Z1 et Z2. Alors Z1 égale à moins B moins I racine de moins delta sur 2A اللي هي moins B B هي moins 6 donc moins B هي 6 moins I, racine de moins delta, puisque delta, il y a moins 4, moins 4, moins 4, il y a 4, alors 4, sur 2A, alors il y a 3, quand il y a racine de 4, il y a 2, donc 2 sur 2, il y a 1, donc 3 moins I. Et Z2, il y a Z1 bar, donc on a deux solutions conjuguées. Et donc il y a 3 plus I, alors S, l'ensemble C, il y a 3 moins I et 3 plus I, هذه هي S. مزيان. La deuxième question, Galulia vérifie que B moins C égale à 4 facteurs de I moins 1. عطاوني A, عطاوني B وعطاوني C des nombres complexes بطبيعة الحال les affixes ديالهم. إذا il suffit أنني نعوض هذا B moins C. donc on a B moins C égale شنو هي B هي 3 plus I moins C اللي هي 7 بلس 3 الكونترانت اللي كاين هنايا هما لي سين. وإلا بغيت ما نغلطش ندير موان وندير هنايا هاد الموان هنايا ونمشي نقرقر. دونك بي موان سي ايكالا 3 بلس اي موان 7 بلس 3 اي الموان مع الموان. الوغ بي موان سي ايكالا 3 موان 7 صافي موان 4 اي بلس 3 اي هي 4 اي. الوغ بي موان سي اون بو فاكتوريزي بار 4 ونسبقو هذا هنا اي موان 1 نديرو. الوغ هي هادشي اللي بغاو ياك. اذا بي موان سي ايكالا 4 فاكتور دو اي موان 1. لا فورم دو بي موان سي هذا نطلعوه واحد شويه باش نربحو شويه ديال ليسباس. دونك هذا دونك لا فورم اكسبونونسييل du nombre b moins c, la forme exponentielle. فوالا نخدمو به هنايا ونقدروا نستغلوا حتى هاد البلاصه نحتاجو هاد ليسباس باش نديطايو واحد شويه. الوغ لا فورم اكسبونونسييل دو بي موان 1. لا فورم اكسبونونسييل بطبيعه الحال نعاودو التذكير هي ار اكسبونونسييل ديال اي تيتا تيل كو هاد ار هو لو موديل اي تيتا هو لارغومون. وهاد لا فورم اكسبونونسييل الا بغينا لو موديل لارغومون يقدر ندوزو من المرحله ديال لا فورم تريغونومتريك ولا جيومتريك. غنديروها باش نيت اصلا حنا كنراجعوا كنعرفوا ان لا فورم تريغونومتريك ولا جيومتريك هي ار فاكتور دو كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. لا فورم الجبريك هي ا بلس اي بي على اساس ان ا هو ار فوا كوس تيتا و بي هو ار فوا سين تيتا. مزيان. هذا غير تذكير. نبداو.
Alors, أول حاجة غنبداو بها هي B moins C. On a B moins C هو 4 facteur de I moins 1. أول حاجة هي l'argument. Donc l'argument ديال B le module ديال B moins C إذن هو la racine ياك 4 au carré. إلا بغيتو نديطايي شوية هي 4 moins 4i. هذه هي لا فورم الجبريك. هكا غتبان لكم أحسن. إذن غنديرو هي 4 au carré plus moins 4 au carré. كناخدو A وكناخدو B. بلوتو هنا راه غتكون BI دونك هنا بلس وهنا موان. دونك موان 4 ياك بلس 4i باش يبان ليا A و B. إذن هي موان 4 au carré plus 4 au carré اللي هي la racine de 16 plus 16 اللي هي 2 fois 16 donc 4 racine de 2. Alors احنا لقينا لو موديل. من بعد لو موديل بطبيعة الحال كنجيو كنقولوا هذا B moins C هي شنو؟ لو موديل اللي هو 4 racine de 2 فوا كنديرو ياك كناخدو شنو كانت عندنا موان 4 دونك موان 4 sur 4 racine de 2 plus 4 sur 4 racine de 2 i. شنو درنا؟ بحال هادي فاكتوريزينا باش 4 racine de 2 خرجناها معنا نقسموها على 4 racine de 2 هذا 4 racine de 2. alors b moins c égale 4 racine de 2 facteur 2. هادي إلا سامبليفينا هادي تعطينا موان racine 2 sur 2 وهادي حتى هي غتعطينا racine 2 sur 2 i. مزيان. راه قبيله كنا كنتكلموا على لا فورم تريغونومتريك وقلت لكم هذه كوس تيتا وهذه سين تيتا. مزيان. باش كيف فكرنا راسين 2 سور 2 راسين 2 سور 2 كيف فكرنا بي سور 4 كنعرفوا ان الكوس ديال بي سور 4 كيعطيني راسين 2 سور 2 ولكن عندي هنا موان. عندي موان هنا غنكتبوا غادي نمسح لو سيركل تريغونومتريك خصو يكون متراسي عندنا في دماغنا. بي سور 4 الا كان هنا الا كان الفا امتاش كيكون الكوس نيجاتيف هنا والسينوس بوزيتيف هنا. إلا سمينا هذه ألفا هذه كنسميوها بي موان ألفا عارفين ياك. وإلا كنا كنتكلموا شكون باش كيف فكرنا راسين 2 سور 2 راسين 2 سور 2 كيف فكرنا بي سور 4. إذا إلا كانت هذه بي سور 4 سور 4 هذه راه تكون بي موان بي سور 4 و بي موان بي سور 4 هي 3 بي سور 4. إذا هاد 3 بي سور 4 هو اللي غادي يعطيني بصح موان راسين 2 سور 2 في الكوس et racine 2 sur 2 sinus. Alors B moins C égale 4 racine de 2 cos ديال 3 pi sur 4 هي اللي لقيناها هنايا plus I sinus ديال 3 pi sur 4. هذه هي B moins C. واشنو بغاو هما؟ بغاو لا فورم اكسبونونسيال. حنا عطينا هنايا لا فورم تريغونومتريك نعطيوها لهم. يا قلنا لا فورم اكسبونونسيال كنحتاجو فيها le module et l'argument. Alors 4 racine de 2 exponentielle dièle 3 pi sur 4 i et comme ça atteignons la forme exponentielle. La troisième question, la rotation de centre A R et la rotation de centre A et d'angle P demi ou عطاوني l'image de M par la rotation R et le point M'. Montrer que la règle اللي غنخدموا بها formule ديال la rotation اللي هي Z' égale à IZ plus 2 moins 4i. المشكل ديالنا بعض المرات اننا كنوصلوا حتى الامتحان وما كنعرفوش القواعد. اللي ما عرفش الخاصيات والقواعد وهو وصل الامتحان بطبيعه الحال مهما كان السؤال بسيط راه ما يعرفش يجاوب. ملي كنتكلموا على لا روتاسيون ناخذوا عندنا واحد الفكره. ملي كيجي كيقول لي لا روتاسيون ار دو سونتر ا كنتخيلوا هذا هو لو سونتر. ليماج دو ام مزيان ليماج دو ام هو ام بريم وعطاوني لونغل دو روتاسيون هو بي دومي. بي دومي 90 درجه معنى ان هذا اذا هنايا هذا هو ام بريم على اساس ان غنديروا روتاسيون دوران في لو سونس بطبيعه الحال ديريكت. علاش؟ حيت عندي بي دومي بوزيتيف اذا غنمشيو بحال هكا. بالتالي ليماج ديال ان
هو ام بريم ليماج ديال ام بريم مثلا هو ام سكوند وحنا كندورو وباش كنمشيو بي دومي 90 درجه بي دومي فاهمين على هادي الوغ ملي كنقول غوطاسيون كنقول ميم غيون اذا نفس الشعاع مع ان هاد المسافه غتكون كتساوي هاد المسافه مثال دابا انا ملي كيقولوا لي راه ام بريم ليماج دو ام كيبان هاد لو كا par la rotation de centre A et d'angle P2. معناه أن المثلث AMM' est un triangle rectangle isocèle. علاش؟ لأن هاد لا ديستونس إيكال هادي وهاد l'angle P2 donc AMM' est un triangle rectangle isocèle. مزيان هادشي نقدروا نرجعوا ليه من بعد إن شاء الله. إذا montrer que Z' égale كذا Z' كيتكلموا على ان بوان ياك إذا هما كيتكلموا على الفورمول ديال لا روتاسيون غنجيو غنديرو لهم R de M égale à M' équivaut بطبيعة الحال M' هو l'image de M par la rotation R وكنتكلموا على la rotation R de centre A et d'angle P2. هذا اش كيعني؟ كيعني أن Z' اللي هو لا فيكس دو Z' لا فيكس دو M' moins oméga عندنا حنا لو سونتر دو روتاسيون هو A ياك égal à moins ZA moins A minuscule ياك égal à l'exponentielle ديال I θ facteur de Z moins A. A هو لو سونتر دو روتاسيون هو A و لا فيكس ديال لو سونتر و θ هي لونغل اللي هو P2 équivaut donc هذا موان نقدروا نديوها للطرف الاخر Z' égal à شنو هي ليكسبونونسيال ديال اي بي دومي بزاف فاش كيديروا كيشدوا هذه كيردوها لا فورم تريغونومتريك اللي هي 1 حيت هنا كاين واحد عقلتوا على لا فورم تريغونومتريك اللي تكلمنا عليها قبيله فاكتور دو كوس بي دومي بلس اي سينوس بي دومي ياك كيكتبوها بحال هكا كيضربوها في زد موان ا كيضيعوا الوقت الكوس ديال بي دومي اكوات ايكال زيرو هذه مشات تعطينا زيرو والسينوس ديال بي دومي ايكال 1 فوا اي ايكال 1 اي اذا هي 1 فوا 1 اي اللي هي اي اذا هاد ليكسبونونسيال ديال بي دومي اي ايكال اي اذا من الاخر نعطيو هذه لا فالور ديالها هاد ليكسبونونسيال ديال اي بي دومي راه هي اي فاكتور دو زد موان ا عطاوها لي قبيله هي 3 moins i donc moins 3 moins i donc moins il y a plus i plus 3 moins i هذا moins a غتمشي للطرف الاخر alors équivaut z' égale à iz ولا zi iz moins 3 i fois i égale à moins 1 plus 3 moins i équivaut z' égale à iz عندي moins 1 plus 3 اللي هي 2 moins 3i moins i moins 4i وهي هذه اللي كانوا قالوا لي البيان vérifie que d égale à 5 plus 3i et la fixe du point d image de C par la rotation r غنخدم بهذه غنجي غنقولهم on a z' égale à iz حيت حنا باغيين نتكلموا على لا روتاسيون ار ياك iz plus 2 moins 4i alors اش كتعني هذه كتعني ان ليماج ديال اي عدد لا فيكس ديال ليماج ديال اي عدد ايكال اي فوا هذاك لا فيكس ديال داك العدد النقطه بلس 2 موان 4 اي اذا حنا شنو بغينا ليماج ديال سي اللي هو دي غنقولوا زد بريم دو سي ايكال اي ZC plus 2 moins 4i وشنو هي Z' دو سي معناه شنو هو ليماج ديال سي هو الدي هادشي اللي عاطيني غنسميها انا دي مينيسكول ياك هو لا فيكس ديال لو بوين دي ايكالا اي زد سي شنو هي زد سي حتى هي كانوا عاطينها ليا في لي دوني اللي هي 7 moins 3i alors 7 moins 3i plus 2 moins 4i alors d égale هي 7i i fois 3i غتعطيني moins 3 مع moins هي plus 3 plus 2 moins 4i donc d égale à
3 plus 2 égale à 5. 7i moins 4i égale à 3i. وهي هذه اللي كانوا طالبين ليا. نقول لهم هنا دونك دي égale à 5 plus 3i. راه غتلاحظوا ان هذا الشيء راه ما فيهش شي حاجه، وزعما يحز في القلب، يحز في النفس ان الانسان كيضيع نقاط. لي نومبر كومبلكس راه غتشوفوا لو كادر ريفيرونسيال. لي نومبر كومبلكس غيعطيو عليهم هذا العام ان شاء الله 5 ديال النقاط. واش من المعقول ان الانسان يضيع 5 النقاط؟ شي اسئله مبدئيا بلوز او موان كتلعب في هذا الشيء، اذا ما خصناش نضيعوهم. نكمل. déterminer ZE tel que ADEC soit un carré. Le quadrilatère ADEC soit un carré. كاع هادشي اللي فيه شويه ديال الخدمه بحال هكا فو ميو اننا نشيماتيزيو هادشي اللي كيقولوا عليه هما. قالوا لي ADEC A بحال هكا ADEC مزيان. ADEC ان كاري. اش كاين ADEC ان كاري؟ كيعني ان عندنا هنا المونغل دغوا وعندنا لي كوتي قد قد مزيان، او الا خدمنا بلي دياغونال يكون هذا وهذا يكونوا بيربونديكولير مزيان. حاجه اخرى، واش هاد دي و ا و سي ما دويناش عليهم؟ دوينا عليهم. ما قالوش لينا ان عندنا لا روتاسيون دو سونتر ا، وقالوا لنا دي هو ليماج دو سي. يلا كنا كنتكلموا على دي هو ليماج دو سي مزيان. اذا سي هنايا دي انسي دو سويت. الوغ رغم انه في حقها خصها تكون ا دي او سي، خصها تكون دي هنا، او هنايا، وهنا سي، باش غتكون دي هنا هي هذيك، لان بي دومي عكس عقارب الساعه. اذا دي غتكون هنايا. اذا ا دي او سي بحال هكا مزيان. سوا ا دي او سي ان كاري. ويلا كنا كنتكلموا قلنا ان دي ليماج دو سي معناه ان هاد لونغل في هاد لو كوادريلاتير ا دي او سي اي ان اونغل دروا، ومعناه ان هاد لو كوتي ايكال هذا. اش بقى خاصنا؟ بغاو هما او مزيان. اذا او وحنا كنتكلموا على لا روتاسيون مزيان، وحنا كنتكلموا على بي ار لا روتاسيون ار، وكنتكلموا على بي دومي مزيان. شنو هي لا كونديسيون باش يكون هذا باش يكون هاد لو بوا الا بغينا سميتو ديالو هذا اونغل دروا؟ il suffit يكون عندنا هاد لو فيكتور يقرا هذا مثلا، اولا هذا يقرا هذا، اولا هذا يقرا هذا. معنى ليغاليتي دو دو فيكتور بويسكو حنا عارفين ان ا دي سي est un triangle rectangle isocèle كما قلت لكم في البدايه ديال هذا التمرين اولا هذا السؤال. هذا البدايه ديالو كنا تكلمنا على لا روتاسيون، قلنا هذا غيكون ان تريونغل ريكتونغل ايزوسيل. الا مشينا حتى خدينا غنجيو نقولوا لهم اون دي ياك ار دو سي ايكال ا دي équivaut à AC égale à AD et AD AC غيعطينا بي دومي موديلو دو بي. هذه وحده نديرو عليها واحد. Alors pour que ADEC soit un carré, pour que ADEC لا ما نذكروا هذه حنايا حنا ذكرناها. ADEC soit un carré شنو خص يكون؟ خاص يكون AC مثلا إيكالا DE إيكالا DE. كنتكلموا على لي دو فيكتور مزيان. إذا AC إيكالا DE. AC سهل، إلا بغينا AD كدا شنو هي AC AD؟ إذا هي ZC موان ZA égale à ZE moins ZD. شنو بغينا حنا؟ ZE. alors ZE égale à ZC moins ZA plus ZD. غادي نكملو هنايا. donc ZE égale شنو هي ZC؟ كنا تكلمنا على قبيله هي 7 ZC 7 moins 3i 7 moins 3i. شنو هي زد ا؟ هي 3 موان اي. دونك موان 3 بلس اي بلس زد دي. زد دي كنا حسبناها قبيله اللي هي بلس 5 بلس 3 اي. الوغ زد او ايكالا
عندي 7 موان 3 هي 4 بلس 5 هي 9 هي هذيك مزيان. موان 3 اي بلس اي هي موان 2 اي، ولا نديرو هذه تمشي مع هذه تبقى عندنا بلس اي. الوغ زد او ايكالا 9 بلس اي. كوم سا كونوا عطيناهم لا ديرنيير كيسيون في هذا ليكزارسيس اللي هو زد او اللي هي 9 بلس اي. اتمنى ان الشرح يكون هنا واضح، واتمنى صادقا انكم هاد التمارين تشدوهم تخدموهم المره الاولى، المره الثانيه، المره الثالثه، حتى تضبطوا العلاقات بشكل اولي، ثم لي زاستوس باش ممكن اننا نجاوبوا. اتمنى لكم حظا سعيدا. الى الفيديو المقبل ان شاء الله تعالى. شكرا على المتابعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.